تاخدني معاك بس صايب انت جاي تاخدني ولا جاي تاخد؟ عايز عدل يا جدعان، مش كده يا جدعان، مش كده. انت كده هتقدروا كده تقولوا علينا احنا خلفان. خلاص يا عزه. تقولوا علينا احنا خلفان. انت يا بقى انت اللي الجزمه يا بهاء، الجزمه عندك في الاوضه اللي جنبك. هات الجزمه كده يا سعد، هات الجزمه من الاوضه كده، خلي اخوي يجيب له الجزمه. ماشي يا محمد، تسوالك ليه ده؟ تسوالك هو انا خلاص يا عزه. لا محدش يصور يا يا جماعه، ولاد الادب، يا ولاد الادب. محدش يصور. اي نعم. يلا على قنواتكم زي ما عملتوا عاتب ابو اسماعيل لسه دلوقتي شايفينه وشايفين المنظر. شاتكم ايه على الجزمه بس يا بهاء. هات الجزمه يا سعد، هات الجزمه كده. خد يا باشا، خد يا باشا. هجيبها لحضرتك حاضر. خد يا بهاء. ايوه انا نازل معاهم بالظبط. يلا يلا دقيقتين نبقى تحت. يلا يا باشا يلا. يلا يلا يا باشا. يلا الشنطه فين؟ يلا يا باشا، يلا.